للشعب؟ ان شاء الله ريتهم بالصحة والعافية. قول ما ماتوا موتي لهم تاريخ مسجل، ما ماتوا موتي لهم تاريخ مسجل. تمنيت انا وياهم والله العظيم، وياهم وحق شو تريدني؟ ارمي، اقاتل، اعارك، اطبخ، شكلها وياهم اتمنى. انا هم ولد عسكريين والله العظيم، وانا ممنونه لهم وبصاية الله وبصايتهم وبصاية امير المؤمنين. تعبان الما يشارك للحسين وعلي، تعبان وما الما يطي الله ما يطي بنادم، وكل احنا خدام ان شاء الله. ونريد الصوله صولات ابو فاضل والحسين والسيدة زينب ان شاء الله بالامان والاستقرار، الحمد لله والشكر، وان شاء الله للجميع، ان شاء الله للجميع ان شاء الله. شكرا ابا عبد الله ان شاء الله. ممدوده الى الممات، هذا حدنا. شو نسوي؟ مو بحقهم، جاهدوا على الدين على الحق وما رادوا لا مال ولا حال، لا حمودا ولا شكورا. يرفعون كلمة لا إله إلا الله، كلمة الحق. الحمد لله والشكر. رادوا بس الإنسان يصلح الدرب الصحيح، كل شيء ما رادوا، هذا كله له دنيا. وإن شاء الله فايزين بحق علي، بحق محمد. زين هسه أنت أنا تهوستي لي، أريد بعد هوسات على أهل البيت إذا عندك. أهل البيت والله بس أنا تعبانة والله. يقول جوج زلام زينب لا تخافين، جوج زلام زينب لا تخافين، من تختل عباس وحسين، انت جوج زلام زينب لا تخافين، خاف ان تحثر الناقة وتطيحين، قرعانش تشقق بيش تقرين، كم شادر على ابن امش تنصبين، جوج زلام زينب لا تخافين. سمعين يمه، سمعين، ما تبخلين على. لا ما يقول احنا هسه الحشك، يقول الحد بيونا وجاورناه، الحد بيونا وجاورناه، يقول الحد يبكي ويريد زلام صلعين، يريد اللي يسطر العايل على الحيد، منصور بصاية حيد، منصور بصاية حيد، بحماية زينب والعباس، واحنا خدام للحسين، وهذا كله شو نسوي ما نجازيهم. ناضلوا على الحق، ناضلوا على الدين، ما رادوا الاستعمار، ما رادوا الخيانة، ما رادوا الإنسان الموزين، يردون درب عدل، والشارك وياهم نجح، وإن شاء الله ناجحين إن شاء الله عند محمد وعلي تحت راية أبو عبد الله إن شاء الله، إن شاء الله براية الحسين والعباس ومحمد.